بارك الله. السلام عليكم خوتي ديالنا، الاخوات ديالنا، المتتبعين ديالنا، المتتبعات ديالنا. معكم عقارات بلادي كتصور لكم اليوم تبارك الله اللهم بارك في واحد الارض فيها 18 هكتار titre foncier، تبارك الله اللهم بارك. السكان حداها، السكان دايرين بها. حد مزوره هو هذا، هو كتشوفوا فيه، وهذا الحد مزوره راه هو هذاك، بعيدة من الحد شي 500 متر ولا 600 من السوق تبارك الله. حداها شي فوارم ها هما كاينين، ها مبنيين تبارك الله اللهم بارك. الارض هي هذه، ها هي تبارك الله اللهم بارك، دايرة بالشبكه، باقا خاصها شوية الشبكة الصلاح. بالبوطوات ديالها هما هادو، البوطوات ديالها هما دوك، الباب ديالها راه ملهيه، ودايره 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 دايرة ودايره. 18 هكتار titre foncier تبارك الله اللهم بارك. البلاد تيرس، زربيه واضحة زوينة، بلاد مخير، فيها البير، فيها واحد الفيلا كتبنى باقا ما كاملاش، وفيها ال château تبارك الله. ال château هو هذاك كيبان لكم، شادين على حنا من هنا من البعد. 18 هكتار titre foncier، الثمن ديالها مالا كيقولوا 14 ويتقادوا، متابعين النقاش. titre foncier دايرة في حد وزوره تيرس، فيها بير، فيها دار، فيها سكنه، فيها ال château تبارك الله اللهم بارك. الزربيه واطية هي هذه، بلاد الفلاحة، دايرة بالشبكه ودايره بالسلك ودايره بالقروات، بلاد مخيرة، بلاد معتبره مليحة هي هذه. titre foncier حد مزوره، السوق وهذاك هو 500 متر من 600 السوق. سكان الضوء فيها داخل لها الضوء، بالضوء تبارك الله، بكل شيء، الماء ديال l'ONEE بالضوء كل شيء داخل لها. البير فيها محفور تبارك الله، الماء كاين. هاد البلاصة فيها الماء، مهتومه بالماء تبارك الله. السكان مناهو، السكان مناهو، السكان منا لهيه، السكان مناهو. الحد هو هذا، ها هو شتو الدخلة ديالها راه هي هذيك، حنا داخلين ليها. بلاد زوينة، بلاد ما عندي ما نقول. 18 هكتار titre foncier، زوينة مخيرة ديال الفلاحة، ديال الزيتون، الناس اللي باغي يديروا الزيتون، اللي باغي يديروا الكرم، اللي باغي ديال الفلاحة، ديال القمح، ديال الفارينه، ديال الفلاحة، راه حمص، شعير. المهم بلاد زوينة، بلاد فلاحية، بلاد ديال الفلاحة. ها هي جيرانا كي دايرين، غير هاد العام جا الماء ناقص، ما طاحت الشتا، هادشي اللي كاين. فيها شي حجيرات هادو كيتنقاو، ما كاين حتى مشكل، الفوق ماشي مشكل، يتنقاو هادوك. بلاد زوينة مطية زربية، فيها السكينة راها الفوق ليه ال château شتوه، هذيك السكنة ديالو، هذاك هو ال château. 18 هكتار titre foncier في حد مزوره تبارك الله اللهم بارك. زوينة مخيرة معتبره مليحة، بلاد ما عندي ما نقول. هاد الارض ديال الناس اللي بغاو يفلحوا، اللي بغاو القودرون، ما بينهم ما بين القودرون بالك واحد الكاميو ديز حتى هي 500 متر على القودرون تبارك الله اللهم بارك. عندك 500 متر على القودرون ما فيتهاش، وعندها قودرون ثاني من هنا شي 600 متر ولا 700 متر قودرون، وعندك لحد مزورة تا هو شي 500 متر 600. راه السوق هو هذا، حوانت السوق، ال village. واحد الارض معتبره بعدا titre foncier، البليده هي هذه، معتبره مزوينة مليحة مخيرة هائلة، ما عندي ما نقول. حتى من الماء غادي يكون هنا تبارك الله. هنا بلاد الشتا كاين ناس حافره الديار، حافره. هاد البلاد ديال الفلاحة زوينة معتبره هائلة، نتوما كتشوفوا فيها هي هادي شاده من لهيه، شتوها القنت طالعت وغاده وغاده طلعت الفوق، مشات لعند ال château والفيلا، حد ديال هو الدار من لهيه، ودايره بالشبكه. الضو راه كيبان لكم الضو تبارك الله، هو هذا الماء ديال l'ONEE بوديز من هنا، هي هادي وجات، هي هادي، هي شتوها وجات هنا. هاي بلاد زوينة، بلاد معتبرة مخيرة مليحة. زربية هي راس البلاد ديال الفلاحة. بلاد ما عندي ما نقول، معتبرة تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك، ما عندي ما نقول، بلاد زوينة مخيرة. شي ناس دايرين الزيتون ولا شي 4 بطالات ولا 5، تبارك الله. شفتوا الزيتون كيدير، راه هو هذاك الشيء، هذيك الفلاحة ديال الزيتون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.